بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد سودها تفسير الميسر ديرة سورة النحل ديوش صدوش دروي تخنا طيشولوش آية ديرة داديوش دوي. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهكم إله واحد شديلا تعبن ووتو ديلو. إلهكم إله واحد شديلا تعبن ووترقو. فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم فآخر تخ تتيشير دقنش منكرة بقوة تيوشدات بقوة داتيوشدو وهم مستكبرون كرونش يشبوش. تفسير: إلهكم المستحق وحده للعبادة عبادة شين تحند حق والشديلة هو الله الإله الواحد شاتع ولو الله. فالذين لا يؤمنون بالبعث قلوبهم دين غوتور كخلرخ شيدغنش تتيشش برش جاحدة إنكرلو يشبو وحدانيته سبحانه سيلع الله تعخلن هندا لعدم خوفهم من عقابه شهسن عازبه قيرش بوزدل فهم متكبرون أستيق كرلش يشبوش عن قبول الحق بعض قبول درنا وعبادة الله وحده تحن الله عبادة درنا. طيق أزلو آية لا جرمه تعشيكو يوتش أن الله يعلم بقلاء الله خوشو ما يسرون تارى قيلخ ديرك وما يعلنون تار قيلز ديرك قش ديرك إنه لا يحب المستكبرين بقلاء تنتبيز كرونش يشبش. تفسير: حقا بقدلش أن الله يعلم الله خوشو ما يخفونه من عقائد تارحل يشلو تيدك تيشمش وأقوال تارحل دشتو تير آلش تار أولش دلونش وأفعال تار ديرش وما يظهرونه منها إشتا أزدقردين شمنشخا تارحل تديشقا قش ديشتك خوشو الله. وسيجازيهم على ذلك تندعلا تنبيقا بيربطو إنه عز وجل لا يحب المستكبرين سيلاح وزي دلو چنانيس قوش والله بيزشوات المستكبرين كرل يشبش عن عبادته شين عبادتنا والإنقياد له شين متأخلنا. وسيجازيهم على ذلك أتندحلا تنبيقا بيربطوش بطو. غيد أزلغو آيات وإذا قيل لهم ترق ألشي ترق ختش ماذا أنزل ربكم هدو السين شندال قالوا ترقول أساطير الأولين شلش قمني تيرنش. تفسير: وإذا سئل هؤلاء المشركين أز مشرك ناغي ختش عما نزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم محمد بيغمانت دوسين الكدوال قالوا كذبا وزورا أشبش بتش خرطونسا تارقول ما أتى إلا بقصص السابقين تعدغانش قمني ديسش درتو ديسوش دش وباطيلهم تير خرطونش يقتو يتشش أول تار. طيب خوزلو آيات ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة دزن بعتي قردو تار شيطن وشي محش قيمة دينح ومن أوزار الذين يضلونهم اشتا ششتلين شير محش تعطيه خوردوسار بغير علم دوش ألا ساء ما يزرون مو محبق تير إموح مو محبق تير إموح. تفسير: ستكون عاقبتهم تاليل وشلوشهم أن تحي موخر يحون آلشي أن يحملوا آثامهم كاملة دزن إشيقين وشي محتي قربتار يوم القيامة قيامة دينا إبور كدو لا يغفر لهم منها شيء تيرقين وشخص حناقين جشلير ذات ويحملوا من آثام الذين كذبوا عليهم شخصان خرسلين بولشنيقين ومحتي قربتار هندا الشيء اشخاص ملينيتان هندا ليبعدوهم عن الإسلام إسلام دينا أشجين باغ من غير نقص من آثامهم تير شيقين وش لاغ تديش ازيك تديش شيء نشتعطيه قردو تار شاش نيسنا وغتلينش نيقين وش تعطيه قردو تار.
ألا قبح ما يحملونه من آثام ما إرجبق تارا دعتيق وانبلو إقنوا موح طي يلخص له آية قد مكر الذين من قبلهم تاري الحل خلشارة ليلير ميكلونش فأتى الله بنيانهم من القواعد أما الله بوخير تار قلنج أشغشلوني بخش فخر عليهم السقف من فوقهم تخونش يتخو تبيجرتان تغل وأتاهم العذاب عذاب دي أرتاك من حيث لا يشعرون تانا سمعت تنجير تفسير قد دبر الكفار من قبل هؤلاء المشركين هو مشرك ناغل حال خيل بولشو كرس ناغا ووشا يتر ليلير المكايدة لرسلهم شيء يلشنشنا ميكلونش وما جاءوا به من دعوة الحق يلشنش دي أندولش بق دعوة دحلا ميكلونش ليلير سار فأتى الله بنيانهم من أساسه وقاعدته أق الله تيري غشلو بخر دينا هلكير فسقط عليهم السقف من فوقهم شيطخو تغلط أبيجرتان وأتاهم الهلاك هلك خلال دي أرتارك من مأمنهم شي مارشتو متح برش شي هسم الشوع برش من حيث لا يحتسبون تنسمت تنشيراء ولا يتوقعون تندقع دوتسو تشيراء أنه يأتيهم منه أتيول شيني دور دوال طي بره الغيئة يتش ثم يوم القيامة يخزيهم تصودح قيمة دينها اشسيسز بنا ويقول تو إيردو الله إيردو أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم أين شركائي مشعبو سيوت أشنس من خلبول ناقوستي الذين كنتم تشاقون فيهم السارح دك قيس خلبول قال الذين أوتوا العلم شين خار دل شار إيردو إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين تغنى سيس زلاء فو قوشر دخ كسنشك إن الخزي اليوم تغنى سيس زلاء والسوء هو بوخ قوشر بولش على الكافرين كسنار مش بوش ألشي الذين توفاهم الملائكة ملائكة شيسين وش يتنبول ظالمي أنفسهم ششينا الظلم نشديش بولش فألقوا السلامة تارق شاش لتشخينح متأخل إيردو ما كنا نعمل من سوء أو خمسدنا تعووهم بلى إن الله عليم ها الله خوشو بما كنتم تعملون أجدنر تفسير ثم يوم القيامة تولدح قيمة دينح يفضحهم الله الله يحعرش خطور بوش بالعذاب عذاب دلرت ويضلهم به أتعذب تأسيسز بيربطوش ويقول الله إيردو ترك أين شركائي مشعبو سناقوستي من الآلهة التي عبدتموها من دوني من الآلهة التي عبدتموها من دوني سوناء تديش أشأ شين عبادة خلبول ديلي ليدفعوا عنكم العذاب يغطوغي ترك تغن شيخ عازب وقد كنتم تحاربون الأنبياء والمؤمنين شو بيامرسا مؤمنارتا تمش بيش مدر وتعادونهم بيامرسا مؤمنارتا مستخل ليلاش مدر لأجلهم إشي ديلي بحنا قال العلماء الربانيون علمنا إيردو إن الظل في هذا اليوم تغن ليجدين عسيس زلوء والعذاب عازب خردوشتق على الكافرين بالله ورسله الله تأتون إلشنش تأكسنا الدنجان الذين تقبض الملائكة أرواحهم مليك شيسين وشسيسن بلو في حال ظلمهم لأنفسهم بالكفر كسنا الدرسة الشاشينا بوخم بيشبش ظلم بيشبش فاستسلموا لأمر الله الله أمرا متأخر بوش حين رأوا الموت إعوجل شين أيوش جنش خينح وأنكروا ما كانوا يعبدون من دون الله تأخ إنكروا يرو تار شاش الله واتشن عبادة درنا وقالوا تار إيردو ما كنا نعمل شيئا من المعاصي قم دا ترتعى قلحهم ليلوش فيقال لهم تأخ إيردو تار كذبتم خسلوشو قد كنتم تعملونها ليلوش درشو يقنوش ليتوش درشو يقنوش إن الله عليم بطل الله خوشو بأعمالكم كلها أشمل ليلورد وسيجازيكم عليها تندعشن بيقن بير بلشو غي السلغو آية
فادخلوا أبواب جهنم تشغوشين جوجغتي نعشخل خالدين فيها دائم تشخر دشو فلبئس مثوى المتكبرين مغويق كرل الشنجيري برزيلا عيلا تفسير فادخلوا أبواب جهنم تشغوشين جوجغتي نعشخل لا تخرجون منها أبدا تقا أتشر أردو داتشو فلبئست مقرا مغوى عمت كيوق للذين تكبروا كل الانشانك عن الإيمان بالله الله إيمان الرخاء وعن عبادته وحده تسعن عبادة الرخاء وطاعته تنمت أخذ الرخاء طيب اتلغوا آيات وقيل للذين اتقوا الله خير شارك إيردو ماذا أنزل ربكم هدو السين شدال قالوا تار إيردو خيرا خير دو السين ديكنك دو السين للذين أحسنوا في هذه الدنيا قدنيا نح ديك دينشانا حسنة ديكنز بيقم بيربو ولدار الآخرة خير أما آخر عائلة آخر ترداخر قي غول أحخردو ولا نعم دار المتقين ما إسبح يقال ديلا قيرشي عائلة تفسير وإذا قيل للمؤمنين مؤمنا غيختج الخائفين من الله خير بل ما الذي أنزل الله على النبي محمد صلى الله عليه وسلم هدوطا الله محمد بيامن دوسينر قالوا تسارقول أنزل الله عليه الخير والهدى الله تنده خير دوسينا نيسو يوسينا للذين آمنوا بالله ورسوله في هذه الدنيا هو دنيا نح الله يأتون إلشني إيما دلنشارنا ودعوا عباد الله ليش قيقن شارنا إلى الإيمان إيما دلري والعمل الصالح ديك عمل يلي سارنا مكرمة كبيرة دق صوغته كشتن من النصر لهم في الدنيا دنيا جح غادير دوسان تولم نربوسان وساعة الرزق شورتا رزق الأردو ولدار الآخرة لهم خير آخر ترعيلا غولح يتسان وأعظم مما أوتوه في الدنيا دنيا جعتسان ديل جلا سيلح دقودو تيغرنيك ولنعم دار المتقين مديك يق ديل خير شير عنبو المتك الخائفين من الله الآخرة الله آخر تحقير خلبو قيت حيث تلغي آيات جنات عدن يدخلونها يلسمني باشمش شغور بوش تجري من تحتها الأنهار شينشوح لخل ليل تاتولشتل لهم فيها ما يشاءون تيجح شين ميلدزنك خيردوسان كذلك يجزي الله المتقين إشت بيقم بو الله شيخ قيرجان الذين مش بو قيرش بش الذين تتوفاهم الملائكة طيبين ملك الشيسين وش يتنبولو بقحاجان يلسمنينش يقولون سار إيردو سلام عليكم مرشو خلشن ادخلوا الجنة شوشين يلسمنين بما كنتم تعملون شاشة ليلينك بحنح شاشين عملش بحنح تفسير جنات إقامة لهم اشتشوح تيجح عنبول بشمش خيريوتان يستقرون فيها تيجح صوت البؤش تيجح عير بؤش تيجح بيخر بؤش لا يخرجون منها أبدا تجر آراء بور باتوش تجري من تحت أشجارها وقصورها الأنهار تيجرشو ديتشنا غالنشنا بخو الليل شتات والشتو لهم فيها كل ما تشتهيه أنفسهم تردامشنا سنوشنا ميلدزنك خيردوتان تيجح وبمثل هذا الجزاء الطيب اشتبلوا ديك بيقم يجزي الله بق أهل خشيته وتقواه شيخ قيرن شناغن الذين تقبض الملائكة أرواحهم الله ملك الشيسين وش يسنبل وقلوبهم طاهرة من الكفر شيدقنش كسنا ليختنا دولش تقول الملائكة لهم ملك إردوسان سلام عليكم مرشو يشن تحية خاصة لكم أستن مرش الخاطر دو الشن ليرن وسلامة من كل آفة مسو بوغمخ بالنخ برغتو مرشو يشن ادخلوا الجنة تشوه شين يلسمنين بما كنتم تعملون شجدلن دلو من الإيمان بالله الله إيمان بحنح
والانقياد لأمره شاشت متأخر بحنا. قيد تلغو آيات هل ينظرون قستان حوش عتيئش إلا أن تأتيهم الملائكة شين مليكش ده كريبيا أو يأتي أمر ربك يحنديل أمر داريبيا كذلك فعل الذين من قبلهم إذ درحون سار الحلخر شاراء وما ظلمهم الله فالله سان ظلم تدير ولكن كانوا أنفسهم يظلمون سار شاشدر شين ظلم. تفسير ما ينتظر المشركون قستان حوش عتيع مشركش إلا أن يأتيهم الملائكة شين مليكش داخكر داتشنج لتقبض أرواحهم شيسين وشسعيز وهم على الكفر إشكسنا لنتحبش أو يأتي أمر الله بعذاب عاجل يحمز عازبت الله أمر داتشنج يهلكهم يشسيخ خلق بيندل كما كذب هؤلاء هو مشرك شيء باكن إلشنش خاتس مبرر كذب الكفار من قبلهم تاري الحلقة شكرسنا خاتس بير شيء باكن إلشنش فأهلكهم الله تأخ الله إشهلك بير وما ظلمهم الله بإهلاكهم إشهلك برسا الله تاندينك ظلم دازر وإنزال العذاب بهم تارك عازب دوسورتا الله تاندينك ظلم دازر خارتو يازر ولكنهم هم الذين كانوا يظلمون أنفسهم الشاشبر شينا ظلمي بولش بما جعلهم أهلا للعذاب إعازب شين دل أهل خلشتيبول حق خلشتيبول. طيب ديتو آية فأصابهم أقترق ديارة سيئات ما عملوا شاش ليلين شنونش فأصابهم أقترق قيتر سيئات ما عملوا شاش ليلين شنونش وحاق بهم قوء بيرتان ما كانوا به يستهزئون الشيخ قردنجو. تفسير فنزلت بهم عقوبة ذنوبهم تيرا إنوشنا عازب ديارتارك التي عملوها تاليتين دول وأحاط بهم العذاب عازب وقوء ليترتان الذي كانوا يسخرون منه اشتنا قرد شخيل دول. قيد تلو آية وقال الذين أشركوا مشرك شاء إيردو لو شاء الله الله لإني عار ما عبدنا من دونه من شيء نحن إيوتشو تعنينا أو عبادة خرداسر ولا آباؤنا يتضيش عبادة خرداسر إيوتشو تعني ولا حرمنا من دونه من شيء تو حارم تدين دولو تعاهم حارم دينا خرداسر كذلك فعل الذين من قبلهم إذ ليقتال الحلق الجارة فهل على الرسل يلشنشنا إحدريطا إلا البلاغ المبين ديل خان بالقلاء أدمش دعقات شربات. تفسير وقال المشركون مشركنا إيردو لو شاء الله أن نعبده وحده الله لئن خليها أو عبادة شين تحندويل ما عبدنا أحدا غيره إيوتشو تحنينا عبادة خرداسره لا نحن أغاد خرداسر ولا آباؤنا من قبلنا طلح الخلجو تخديش دين خرداسر ولا حرمنا شيئا لم يحرمه تو حارم تدين دول تعاهما أو حارم دين خرداسر. بمثل هذا الاحتجاج الباطل إيش دول إخاتس تيوش الله احتج الكفار السابقون حل خلبولش كرسنا داليرهم وهم كاذبون استح خرس بولش فإن الله أمرهم هنداج الله دين أمر درسالك ونهاهم الله تمجينهم درسان ومكنهم من القيام بما كلفهم به شاتدل لنقدا أتو برتو سيربين وجعل لهم قوة تو نسب باليرسان ومشيئة شيء خرجا باليرسوسان تصدر عنها أفعالهم تطير ساخر دولوش سارديش دولهمنش فاحتجاجهم بالقضاء والقدر طهين تارا ديل قيل يحقدر يحدرك دقشاش ليني نق بوش إبيحكزون شيال يردوي من أبطل الباطل أقري يخرسويو من بعد إنذار الرسل لهم يرشنا الشيء باكنا تارقا دحية دردين شلتاح فليس على الرسل يرشنا الشنتيح دات المنذرين لهم يأدمش لرد غيرش ديل دين يشقيقش بلو إلا البلاغ الواضح بالقل دقائق وربان لما كلفوا به شيء تدلنا. طيب الخيط آية ولقد بعثنا في كل أمة رسولا هور أمتي هور قومي يلشو خيتين أن يعبدوا الله عبادة دي أوليتش
واجتنبوا الطاغوت طاغوت الله آلج الله عبادة دي طاغوت الله القيقم بوج فمنهم من هدى الله تنيقع الله نيسنو نسوي نرجو ومنهم من حقت عليه الضلالة تنيقع شينا تلرجوغر حق اللرجو فسيروا في الأرض غي ليل لاتتح فانظروا حوس كيف كان عاقبة المكذبين إلش نشخص من شقي موخل تفسير ولقد بعثنا في كل أمة سبقت حلق ملخ اللوج أمة شكاء وغيتنا رسولا إلج آمرا لهم تارك أمر ديال بعبادة الله عبادة درس وطاعته وحده تتحن متخلرت وترك عبادة غيره إواتشنا عبادة دردي ترس من الشياطين شيط نشناء والأوثان جعشنا تشناء والأموات بلشانا وغير ذلك كبولشانا مما يتخذ من دون الله وليا الله بتنا شيغوان شينا وستي بوي لوتشبول فكان منهم من هدى الله سنقع الله نيسنو نسوينرجو فاتبع المرسلين تاخ إلف نشلح أوش ومنهم المعاند سنقع دعل والجو الذي اتبع سبيل الغي تل شنيقا دحوازنول فوجبت عليه الضلالة تاخشينا تلر حق الول فلم يوفقه الله تاق الله تن توفيق تدل أتو تبين إذا تلر ديش والديل تلر شوغيتين فامشوا في الأرض تندل ليلشن له تغل وأبصروا بأعينكم شيء بعرقش ثاني حوس كيف كان مآل هؤلاء المكذبين يلشنش خاص بن شيري شقي موخلة وماذا حل بهم من دمار تاقى دسنشو اش هلك بريء حوس لتعتبروا تصلي عشان سنخا درس مصل خلي ترحم طيب يرهد طلو آية إن تحرص على هداهم حون مالجوع اجنيسنو نسبة لإشيئة فإن الله لا يهدي الله نسوق من يضل شاتيل ريبيغنر إن تحرص على هداهم حون مالجوع اجنسبة لإشيئة فإن الله لا يهدي الله نسوق من يضل شاتيل ريبيغنر وما لهم من ناصرين غنشي خربات سير تفسير إن تبذل يا محمد أقصى جهدك هاي محمد حيميل بول نزق أحتحج برخ لهداية هؤلاء المشركين مشرك دا نسبة فاعلم خوش خلع أن الله لا يهدي الله نيسنا ونسوي يشتغلر من يذل شاتيل شويقنك وليس لهم من دون الله أحد ينصرهم الله ووتك تسعى واتحون تان غدا ويمنع عنهم عذابه تنعازب تاريخ يغطوا واتحون تعا طيب رهيد طلغو آية وأقسموا بالله جهد أيمانهم الله تشوغونش يرتار لا يبعث الله من يموت بلش الله دين من غيتور باسبوغش بلا خير دوشتقس وعدا عليه حقا توينج بق وعدت ولكن أكثر الناس لا يعلمون أما دقشنا عن سخائه تفسير وحلف هؤلاء المشركون بالله أيمانا مغلظة أز مشرك شاء الله تعالى دقشو جاردش دوينش دير أن الله لا يبعث من يموت الله بلش صلدح دين من عوتور باسبوش بعدما بلي وتفرق تردغمش ديل شلدح دخك دل لا تخدعين شلدح بلا إخير دوشتق سيبعثهم الله حتما بيقل الله دين من غوتور بوش وعدا عليه حقا بق وعد يتوين ولكن أكثر الناس لا يعلمون أما دقنا خوش بات قدرة الله على البعث الله غور خوش خلال غيتوا فينكرونه تندل إنكر يخساسون قيسنا له آية غيتوا ربطوا إيش ليبين لهم تنبيل درحم الذي يختلفون فيه شي حق يعتير ويلنش يقيلر وليعلم الذين كفروا كرسنش خائتاء أنهم كانوا كاذبين شاشخص خلخلر تفسير يبعث الله جميع العباد الله برقلش غيتور بودينبن ليبين لهم حقيقة البعث بقلا إغوت برغلق تانا بالقلده الذي اختلفوا فيه شي حق عتير وينش يقيلدل فيعلم المؤمنون به
تنختيش خلجان بالقل ديردو خوردو أنهم على حق شاشة بقوان داخلر ويعلم الكفار المنكرون له تن إنكلو ينبولشو كرسنا غنا خوردو أنهم على باطل شاشخارسون داخلر وأنهم كاذبون حين حلفوا أن لا بعث دلشو دا غوتور داتس ألا شاش بينك خارتس قيردو يبوي خوردو تان شوز طلغو آيات إنما قولنا لشيء إذا أردناه تون سعليشة أن نقول له تخطون آلا بيتسديس كن خل فيكون أخ إذا خلي دحوت تفسير إن أمر البعث قيمة دينا غوت والغلق يصير علينا تون خلدات فإن إذا أردنا شيئا هند ألشي أو تخين سعليشة فإنما نقول له تخطون آل بيتسديس كن خل فإذا هو كائن موجود تأخئهما خلا خلي دهوت أستع ديزور دوي والحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.